السلام عليكم. غنفيريفي برك بلي راني لايف منذ 15 دقيقة. وي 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 نزيدو l'écran. السلام عليكم، واش راكم لي جان؟ صافا شوية؟ صافا؟ رابح واش راك؟ منير نزيم صحة نزيم صافا؟ لا صافي لونطون ما درناش لايف مع جماعة ريترو جيمنج باسكو شغل الوقت مكفاناش. مي اليوم قلت لا غنلم العشية شغل مور الخدمة نفري أموري نروح ندير لايف جوست نقصر ونلعب ألادان باسكو كاين واحد في الجروب دار ألادان قال بلي جاه صعيب. شغل كاين بزاف الناس شغل هاجموه وأنا جو بلي سي با جوست هاجموه، أنا عندي بزاف ما لعبتوش ملي كنت صغير، دوك نلعبو بالاك يجيني صعيب. راني مليح، واش راكم؟ صحة كريم؟ صافا السلام عليكم، راكم ملاح؟ هيلو أوبي وان فول سكور خويا عماد يا خو بالعقل. لا غير ما توشيتو دوبي لونطون، دوكا راح نلعبو بإيميلاتور وشنو نلعبو بمانيطة تاع سوبر ناس يو اس بي. ورينا السيت اب يا ودي، تشوف السيت اب تضحك. زاكي راه الدوام مشاركة، تحب تشوف السيت اب؟ هاي نوريلكم السيت اب. السيت اب هاوليك كان والو، لابتوب عادي و لي كونسول قدامي وهاوليك السيت اب. حاب تشوف السيت اب؟ يا خلاص السيت اب، راك شفت السيت اب. كاش سيت اب من دا كنت ندير لايف شغل كنت كاباب نحط التليفون برك يكفي معليش. فلايت سيميلاتور لا راني زهدت فلايت سيميلاتور من الايامات الاخرين، كنت شغل كثرت الخدمه ما نقدرش نلعب بزاف. ايميلاتور بصح شغل ديريكتومون في باج ويب، تسمى تفتح لاباج واسمو playemulator.com تلعب ديريكت في لاباج ويب، ما تيليشارجي ما تيليشارجي جو، ما تيليشارجي ايميلاتور ما والو. If you are playing on Xbox PC or Xbox, let's fly together. I'm playing on PC. خو خلاص let's fly together، نروحو نضربو تحويسة. واش من ولاية نروحو؟ هاد المرة جاب لي ربي نروح لولاية سوقهراس بعدا لولاية أضرار. Ali, how are you, Ali? Ali, New York. Ali, I think I know your channel. خو دا واحد الوقت كنت تحكي على بزاف لي جو بلاي ستيشن لاست اوف اس اي تو. دونك let's fly together. واش انيس صافا؟ المحتوى هو الصح، السيت اب لا يديك لا يجيبك. صح خويا، المحتوى انا راني بازي على المحتوى. بون باش حبيت نحكي عليكم جوستومون على المحتوى. كاين بزاف الناس يقول لي علاش ما تقعدش تكسر راسك مع المونتاج ودير لي فيديو هكذا ما تحكيش على هكذا. انا ما يهمنيش، انا يهمني الكونتوني، كيهمني المحتوى. يهمني بلي يكون عندنا محتوى فيه يقيس ثقافة الجيمنج ولا ثقافة لا كولتور جيك، ثقافة جيك ولا الجيك ولا ما كيفاش يقولوا. بلي في الجزائر عندنا ثقافة هذه، ماشي زعما ما عندناش. هذا واش يهمني، حاجة أخرى ما تهمنيش. انا بيرسونالمون شفت بلي كاين نقص كبير فوا ما كاش، انا قلت اوكي نبدا نحكي. مي ماني نحوس على لي جام ولا على لي زابوني ولا ما لقيتو شغل. نحيي ونشكر، عندي واحد الميل ولا 1500 ابوني نشكرهم، بصح شغل ماشي هذه الصح. صح شغل نكونوا بيناتنا وكاع ديك لي جيمر ولا عباد عندهم انتيغي وعندهم احترام لهذا. تيارت نجي ان شاء الله يا اخو. اوكي معليش نقصر معكم ونلعب، راني نشوف الشات. دونك كتبوا لي في الشات اون ميم طون. استنى تشوف بصح باك اكران واحد صعيبه باش نشوف الشات
ونلعب ألادان. بون ألادان درتو زيادة برك شغل ران جيم. فاش عندك ليميلاتور هدايا ميم اون لين تبلاصي مانيطا نورمالمون يعرفها ديريكت. شوف مهدي صحيت خو صافا. قولوا لي اذا عندكم الصون برك لي جان عندكم الصون ولا لا مي تاسلوك لا بروشين فوا لي ماله. اسم الصفحة تاعي في الانستغرام هي ساميس 64 كيف SAMEES 64. ما عنديش الصون. عندكم الصون نتوما؟ واش ما عنديش الصون تاع الجو؟ عاوجا سعسنا نقصولو شوية زايد بزاف. قولوا لي إذا كنتو تسمعوا فيا ما لقيتو لا ميوزيك تاع الجو. لو كان ندير فول سكرين صافا فول سكرين يقعد في لاباج. اوكي دونك نقدر نشوف لي الاخرين ديالك. راني نلعب في لابتوب اندرويد تاعك. Do I have any knowledge about Elgato؟ وي عندي knowledge. عندي Elgato بعدا نوريهولكم. عندي Elgato HD كنت نستريمي به PS3 هكذا. دونك كنت تسمعوا فيا 5/5. اوكي تري بيان تري بيان. مش غنقول لكم حاجه قبل ما نبدا نلعب برك باش نتفاهموا. راكم حتحكوا لي على الفيديو اللي درتو الاخراني باين تما قبل ما تبداو تحكوا عليه انا حنحكي لكم عليه. بون صوتي بادي غادي تيري تفاح نسيت كاع. ساعه شو يكتب لي جيم بايت كونيكتد خلاص تشوف الناحية هذه راكسة ما تقعدش تكتب لي جيم باد كونيكتد خلاص. اشاك فوا نبوجي المانيطة قاعد يدير لي هكذا دوك هذا. نشوف كيفاش نحي لي نوتيفيكاسيون هادوما. هذا شنو؟ download state, upload state, enable sound, reset game. راني حاب ما يقعدش يقول لي برك دائما بلي عندك مانيطة باسكو على بالي بلي عندي مانيطة. شفيت له هذاك. علاش نخليها هادية نورمالمون ما ديرونجيش بزاف. I just shared your life. keep it up. صح جنيفا؟ واش راكم؟ الشراقة راهي تم. صح الشراقة. هذا ليميلاتور واسمو بلاي ايميليتور. صح على باليش علاش يقعد يقول لي بلي ديتيكتا المانيطة. حبيت نحيها ما عرفتش كيفاش نحيها. باك ديرونجاني هذاك قاعد غير يطلع جيم با ديسكونيكتد.
شغل غير يديتيكتي في المانيطة. ايه خلاص كونيكتد، خلاص سي بون. علاش لازم نسيت بلي نقدر نستعمل تفاح في لا فيرسيون تاع ميغا درايف. عندك قبلنا كاع با ديسكونيكت. باش نديرو بوز نحكي معاكم شويه. ليميلاتور هذا اون لين، يعني نلعب ديريكت اون لين. نقدر نتيليشارجي ايميلاتور رابيدمون. هذا ديريكت نلعبو في جوجل كروم ولا سي ان سيت. نروح البريفيرنس ندير ديزيبل جيم باي ديديكشن. اوكي باش نعرف هاد العفسه. شو انتوما كنت تعلموا لي في عفايس انتيك. نروحو البريفيرنس تاع كروما ادفانسد سيستم. هذيك باسكو ولا تاع بيسي ولا تاع بريفيرنس تاع بيسي ولا تاع كروم، باسكو بانت لي في براوزر. مام في البيسي نقدر نحيها نورمال. في البيسي ما عنديش الويندوز جو دير. تاع ليميلاتور اون لين فيه. استنى تشوف. وراك تشوف بريفيرونس بصح خو ليميلاتور. دخل ديريكت بدا الجو. كاين موسيقى هنا تنحيها، كاين ريسيت جيم، كاين كنترولر سيتينغ. نروحو لكنترولر سيتينغ. نا زعما نديرو ابديت. سمعت شنو نسيي؟ مازالو يدير هكداك. معليش دوك نعاودو نولو الجو. خليه يدور شويه. بصح كي نبدل الباج يتبلوكا، باسكو شغل لازم تكون في لاباج بالذات هذيك اللي تلعب فيها، سينو وحدو ليميلاتور يدير بوست. نشوف لي باش نشوف لي كومونتير. شو البروبليم؟ لازم شغل نحبس ليميلاتور. This game is funny. واش سامي؟ صحة لي جان؟ صحة دكتور. لا مانيت ما على باليش واش بيها يا. اوكي دونك قلت لكم حبيت نقول لكم عفسه صابر نكمل نلعب على لا فيديو تاع رياكسيون اللي درت على تاع بلاي ستيشن. حبيت نعاود نقول بلي شغل انا ما تفيدنيش لو كان ناتاكي نهاجم الناس، مانيش حاب نهاجمهم، وما عندي حتى حاجه كونتر هادوك لي جون اللي في ليميسيون. دونك شغل اذا كان عباده ما ياتاكيو فيهم انا نقول لكم غير ما تاتاكيوهمش، خاطر شغل ماشي هذه لا فيديو ديالي، ماشي قاعد اتاك، ماني حاب نهاجم حتى واحد. حاجه نحب برك كي يكونوا كاين دي انفورماسيون ولا كونتوني محتوى جزائري يكون كاليتي مليحه ويكونوا لي انفورماسيون مليحه. هذا ما كان. ودايوغ انا جانفيت واسمو ارقم ولا اكرم، اذا حب يجي اللايف يقصر معايا يحكي يا اخو مرحبا به. مانيش حنزيد نهضر على كاع هذيك لا فيديو، نخليه هو يهضر اذا حاب يحكي. صح نصرو. شو غير ديتيكتي في المانيطه هبلني. الكود بي هذوك القلات واش فيهم داخل؟ دجاج ولا هاو الدجاج؟ قله فيها دجاجه صوتي مع داك كوفر وجا صندوق هكذا شباب فيه دجاج داخل. اروح انت وفهم حلل وناقش.
دونك بزاف الناس قالوا لي علاه ما تلعبش لا فيرسيون تاع ميغا درايف خير. المره الجايه نلعبوا لا فيرسيون تاع ميغا درايف وراه المشكل. اوب علي بلايز خو وين نلعبوا فلايت سيميليتور نلعبوا نيمبورت كيل جو. داير ماذا بيا نبدا نعرض الناس الكويز باسكو حيعاود يولي الجيمنج كويز. ما كانش الوقت نجي لي كيسيون وكذا خاطر هاد الايامات شغل كثرت عليا بزاف الخدمه باش نقول لكم الفيديو اللي درتها الاخرانيه درتها بين 12 تاع الليل و 4 تاع الصباح. اقرا بوك تو سي ار بي سلام واش راك خو صافا ايميلاتور و كونسول ايميلاتور. اوكي بريفيرنس واش من بريفيرنس اوف جوجل كروم ولا بريفيرنس اوف وات. اوكي نروح جوجل كروم سيتينغ باسكو في الاخر ما كاش ف security السيت هو اسمه playemulator.com/asnas تلقى تما الادا. مي كاين دوطخ نقدر نروح نوتخ نسيف سيت وداخل. كاين بزاف لي سيت اللي فيهم لي زيميلاتور. واش راكم تلعبوا نتوما؟ لا مارك الا مانيت ماجيك هذه لا مانيت تاع يا الاخر قال لي فلاش بلاير. شحال عندي ما لعبتش بفلاش بلاير. يحسر على فلاش بلاير. كي نروح المور هنايا اللي كاين معاه ما تقدر تخيل باغ كونسول كدا. بعد نزيد نسيي كاج هكذا جيست بور لو فان. مي ما كل ما نعبز على قفله يبدا يطلعوا هادوما جيم is connected. سيرمون كاين زالدا سيرمون ان كونفلي انتر لا مانيت اي لي كلافي. بركاني في اللابتوب باسكو سيتو في الديسكتوب ما دارليش بروبليم. بالك كان لازمني نبريباري خير هاد اللايف مي دخلت للدار بالك 5 دقايق قبل ما نبدا اللايف. لو طون نشرب عمرت كاس ما شربتوش من با. ايمن يقول لي did you know last night Sega Building 2 the iconic game center of Akihabara officially closed. على بالي غلق البارح وباش نقول لكم برك انا هذاك البيلدينغ رحت له ولعبت تما وجبت منه مام واحد الكادوات تاع سيجا وعندي ثاني ساشيات تاع سيجا وماذا نوريهم لكم. رحت ليه ودوك ندير عليها ان ارتيكل نكتب عليها. ليكون مانات كي رحت ليكون مانات كي نكليكي في ليكون مانات يخلي يقول لي برك خير واش دير لا مانات. هذا ما كان مي هذاك ديتيكشن
هذه هي ما نكليكي عليها ولا شغل نورمال لعب برك عادي. شفت لي جابوني خرجوا، لي جابوني يحترموا بزاف، ماشي كيما كنت حنقول ماشي كيما حنا، بعدا ما حبيتش شغل نكومباري حنايا بلي جابون باسكو حتى واحد ما يتكومبار عليهم، تالمو مربيين ومنظم يعني. تضحك ها. ابكي دركا. نقدر مام دركا نسيت تاع ميغا درايف، كاين كلش هنا، نلعب نيفو هنايا ولا زوج، ونزيد نلعب نيفو ولا زوج في ميغا درايف. انا ما فهمتش علاش يديري بالتفاح، مام كي كنت صغير كنت نقول بالجو هذا علاش بصح تفاح، علاش يديري تفاح، علاش ما يديريش الحجر. شوف مونستر هانتر جينيفا جينا سافاستانو، شريت مونستر هانتر الاخراني مازال ما لعبتوش، على بالي بلي شباب مي بروبليم تاع وقت. كنت نقول زعما مع الكونفينمون نقدر نلعب، بصح كونفينمون انا ما حبستش من الخدمه، ما لا ما حبستش نقول. شفتهم كاع الناس جابوا اكس بوكس سيريس اكس، صحتهم كان كاع الناس بزاف الناس. انا نوريها لكم فلاشان ديالي نهار طيح في يدي كي تخرج، ما بعثوا لي والو مايكروسوفت يا خو، شوف ما يحترموا والو. هذيك المره الاولى كي شفت هدايا القصر هذا شغل تاج محل، بانت لي شغل واو شو الجرافيزم هذا شحال شطار، حسيت روحي لتما. دونك هاد الايامات نعاودو نبداو لي لايف تاع ريترون جيمنج الجيريا، شغل ننظمو روحنا شويه برك باسكو شغل بروبليم تاع وقت مره اخرى، ليكيب كاع يخدمو كاع عندهم بزاف لي ريسبونسابيليتي، دونك هادي هي. ساموراي جاك الجديد كيفاش جديد؟ انا لعبت ساموراي جاك الجديد. واش من جون يخمم، واش من جون نلعبو المره الجايه، نخمم ايكاروغا ولا سوبر ميت بوي. سوبر ميت بوي نضحكو باسكو صعيب، ولا هوتلاين ميامي. هوتلاين ميامي مليح. لي جو هادو ما تاع بكري كاع كانوا شغل طم لي ديامون ولا طم لي بياس ولا شغل سي دي لوت كي تجيب كيما تخمم. شنو لا ديفيرونس؟ كاش ديفيرونس. كيفاش نطلع لهنا؟ ديجا اللي ما فين يلعبوا الجو هذا يقولوا لي ما عرفش يطلع، ما عرفش يحكم. ليك هنا يحكم، هنا ما يحكمش. بون معليش نكملو.
صح سامسامي واش راك خو نقص شويه الصون راه قوي بزاف الصون اوكي صح نقص شويه نحيه كاع صافا مازالكم تسمعوا فيها هذا وانتيك دونك قولوا لي اسكو الصون راه مليح ولا ماهوش مليح ولا انا نعيط كتر راني درتو 10% في الاورديناتور سيلاس شباب بزاف نورمالمون نلعب سيلاس هادي فكره شابه ساموراي جاك باتل ترو تايم نو مازال ملعبتوش لازم نلعبها بصح شغل كترو ليجي كان اي بلاي زلدا بصح واش من زلدا حنلعب وشحال الوقت اللي حنلعبو نورمالمون هاديك كي تصوتي تزيد تصوتي دوبل سو راه مليح الصون سي بون يا عاود وليت لهنا في الليل الخبز في القلة خبز ماونيس واقيلا هنا لازم ندوز من الفوق نو صحيح حقار يا كيفاش حكايتو هذا ديجا نسيتو كاع يا بصح ما يدير له والو هذا عباك هذيك جيم بايد از كونيكتد شغل ما نشوفوش صح طاح هاك حبة تفاح لازم شغل كي يطلع البرا ديالو ما تزعجش انا كاع زعفاني وينك رايح هذه الجهة سهلة ما نشوف والو وراه عباك ما كنت نشوف والو جيم باد هاك تبهدلت هاك خسرت هذا ما كان هذا تحب بصح كانت عندي ليفي مازالو 5 ليفي شغل قط بس نشوف شويه كومونتار نلعب تينيج ميوتن تيرتل علاش يا اخو سي كوا الميور ار بي جي في هاد لا جينيراسيون دي جو بي اس 4 بي سي اكس بوكس 1 لو ميور ار بي جي في هاد لا جينيراسيون لا بون كيسيون RPG ou la JRPG parce que le meilleur RPG sûrement de Witcher 3 RPG japonais انا نقول باللي نجيب لك اللي يقول لك انا في بالي المير RPG مثال انا ليا المير RPG هاولي وانتوما شنو هو المير RPG عندكم؟ عجبني شويه فاينل فانتيزي 15 مي ستات لعبت لا ديمو برك بون لي سولز لو كان سي لو كان لي سولز نقولوا بلي سي دي ار بي جي انا بور موا سي با دي ار بي جي كيما انا ليا مالا بلود بورن هو الميور انا بوت فاسون ليا بلود بورن سي بالك لو ميور جو اللي يخرج في هاد لا جينيراسيون كاع ماشي بالك انا ليا لو ميور
العمدة يحقر. لازم تسمع يضرب ما تعطيه. ما تزعلش، انا زعقات عفاني. ما تزعلش ما تزعلش ما تزعلش ما تزعلش العمدة. هاك حبة تفاح. كل تفاح. تاكلش تفاح. تفاح ضرب ماكينتوش. زعل فيها. تربح. سكايريم شباب بصح ثقيل يا اخو. فانا فانتيزي 7 ريميك شباب انا ما لعبتوش. بالدرز جيت 3 كاين بزاف لي جو. انا بور ما بلود بورن هو الميور جو بي اس 4 ولا دي ميور جو في هاد لا جينيراسيون كاع هاديك. بيان سور خرجوا بزاف لي جو شابين في هاد لا جينيراسيون. زالدا بريث اوف ذا وايلد، بلود بورن، بزاف لي جو. مي بلود بورن انا اللي عجبني بزاف. بصح ما نلعبش لي جو جدد. ماذا بيا نلعب شويه لي جو قدم باش ما عطاوني كود تاع كي تكمل ستيج 1. اوكي صح. هاكش ندير نروح نسيي تاع ميغا درايف. نكتبوا على هذا. نشوفوا تاع ميغا درايف شحال خير. فيه السيف، تضرب بالسيف ماشي تيري بالتفاح. جميل واش راك خو؟ صافا جميل واش راك تحكي؟ سامي هاد اليامات راني نلعب فلايت سيميليتور. اذا ما ريماركيتش راني حاب ندير 48 ولايه. طارزون ما باش اذا كاين طارزون كاين كاع هادوك لي جو اللي كاين هنا في السيت ويب هذا. مي دوك عباك ندير دوك نستالي روم ستيشن ونعمرو بلي جو باسكو راني حاب نسيي لي جو سورتو اللي كاين بزاف ناس ما لعبوهمش. على نلعبوهم مي كاين بزاف لي جو باغ اكزومبل في دريم كاست ناس ما لعبتهمش وانا نحب بزاف دريم كاست دونك نلعبهم نسيوهم. مي هنايا شغل تحبس بونس في الساتيرن ولا بلاي ستيشن. علاء الدين نو هذا اسناس. علاش دخلت هي سيجا يا راجل؟ هاي تلفتني انا عيان. على سيجا فوالا. جميل. الشامبان دو موش يبان اللي بدا الكورونا ما شفتوش. عيطت له هضرت معاه ما شفتوش. شفت لي الفيديو تاع هذاك اللي استضافك طارزون الفيلم. الفيلم طارزون خدمت في لي زيفي سبيسيو في اف اكس ولا المؤثرات الخاصه تاع طارزون على بها السيد حكى لي على طارزون. بون ديجا لا ميوزيك شويه خير عجبتني تاع ميغا درايف. في زوج تبدا في المارشي تاع بون لي زانيماسيون صاحب لنا هذا لا جيم باي ديسكونيكتد. لي زانيماسيون راك تشوف لي تاع ميغا درايف خير. وتضرب جميل مسكين يا. كاين لكم واحد النهار كنت في نيمون
كنت مرجمل هكذايا قلقته شويه ورماني. هذا ما سكنيش ضرباش، رماني ما لقيتو فيها 2 مترات، طرت واحد 5 مترات وطحت في الرمل. من هذاك النهار ما كاع ضرب الجمال. شوف لي زانيماسيون شحال شابين. لازم نعاودو. وي في الموسيقى وفي الانيماسيون تاع ميغا درايف خير من تاع سوبر نينتندو. واحد يقول لا فيريتي، ما لقيتو انا كان عندي تاع سوبر نينتندو تاع ميغا درايف لعبتو من بعد. مي الحق يقال صح، كاش نهار نديرو شغل كومباراتيف تاع الصح، شغل ندير كومباراتيف تاع شغل ندير وقتنا. واش صرا ديرو عليا بقله من البالكون لي جون. سي لاتوش المؤثرات التصوير. لا ميوزيك شابة. ندير بوز بعد ا بي ا ا بي ا ا بي بي ا ا بي بي ا ا، ماشي ا بي ا سي ا بي بي. استنى تشوف. على باليش عليك باسكو راني نلعب شغل مانيطا تاع سوبر نينتندو في ميغا درايف. مي نقدر نشوف وراه الأ وراه البي. يقول لي كيبورد. سي بون راني واقيلا راني حنفريها، واقيلا راني حنفريها. ما فريتها ما والو، مازال المشكل هذا. نشوف شويه تشات شوف اسكو نحب لي زونشين ولا لي نوفو جو. نحبهم كاع. هذا هو البروبليم ديالي. نحب لي نوفو جو، نحب لي زونسيان جو، ماشي زعما نلعب غير زعما ريترو جيمنج. نقول لك علاش نستنى في بلاي ستيشن 5 كاش كاع منهم. مي سي سور كو لي زونسيان جو يقعدوا في قلبك، يقعدوا في قلبك باسكو عندك دي سوفونير معاهم. وقت من حياتك اللي كنت تلعب في لي جو هادو. دونك هذاك جو شغل تفكر كي كنت صغير، تفكر كاع في هذيك البريوده. نحكي لك شويه على روحي والخدمه ديالي. بون ما كاش بزاف عفايس نحكي لهم على روحي. انا ويا كيف نحبو لي جو. واش نخدم في انيماسيون 3 دي، في 3 الابعاد، خاصه في لي فيلم، لي سبيشال ايفكتس تاع لي فيلم وتاع لي جو تاني. اش غادي تنخيل؟ اوكي قاعد تحبسو. معليش نروح نشوفو صافا يا سيدي، نشوفو واش كاين تاني كوم جو. خو نخدم في 3 دي، في انيماسيون 3 دي، في لي زيفي سبيسيو. هاليك واش ندير. واش حاب نزيد نقول لك على روحي؟ هادي تكفيك. اسمي هو سامي لاموتي، هذا هو اسمي كومبلي. ونحب لي جو ما كان ناروتو، ام بي اي، ارت اوف فايتينغ، نينجا جايدن القديم. هيا ليتس جو. تاع الناس 3 تاع الناس. نينجا جايدن 2 ديجا في الناس كان صعيب.
الصون طالع بزاف تاع الجيم وهكذا. فاصون نلعب شويه هادي ونحبس. حبيت برك ندير لايف نقصر معاكم شويه لي جون. صحيت عبدو خو حينا على ناس معسكر. لا غير المره الجايه شغل نروح الوهران معسكر تلمسان. راني حاب نعاود نفيزيتي الجهه هذيك عندي بزاف ما رحتلهاش. واحد 4 ولا 5 سنين ديجا الوقت يجري. هذه مليحه كاش نصائح تخرجنا من الجزائر وتخلينا نخدموا في مجالات اللي نحبوهم كيما الجيمنج. شوف نقول لك اذا حاب تخدم في الجيمنج في الجزائر ولا ماشي في الجزائر لازم تبدا. لا تحب تخدم في حاجه ماشي لازم الجزائر اللي تبلوكيك تبدا. بعد اذا بانت لك تخدم في بلاد اخرى تخدم خو نورمال. بصح لازم ترفد ماشي خاطر كي تكون في الجزائر ما ترفدش ولا الجزائر تبلوكيك. الجزائر ما تبلوكيكش نورمال. وشنو ما تفكرش عليها هذا ما كان. ما هذيك صوتي هذيك صوتي. طبا شوف سوري كلشي يعطاكيك يا لي جو هادو من بكري صعاب. شي يديرو هذا تاع الاخير اساسن كريد هذا. باش نقرا شويه لي كومونتير. الصون طالع مانيش في الجزائر خو. رانيش في الجزائر مي ان شاء الله بيانتو نكون في الجزائر مور الكونفينمون ندخل. باتل توت ميجا درايف وي هو هارد كيلر يا خو انت ماشي وليد بيكور. صح وليد بيكور انا شكون اللي قال لك بصح انا وليد بيكور 100%. شكون قال لك لينا وليد بيكور يا خو انت ماشي وليد بيكور. ها قالوا لي سامي 64 دي بيكور سي فري وي دي بيكور سي فري سي فري سي فري في بيكور وفي السيار ديجا. اوه في نينجا هادوما رهج يعني قريب نموت. لي جو كانوا صعاب بكري. وين قريت في الليسي قريت في شامونة ابن الناس. بعد حاوزوني مع ابن الناس رحت قريت في لوساندي تاع ليبيا 2. كيفاش طلعوا قدنا شغل مانيطا كانت نشريها جيجا مليح. لكن درنا في لافون يدير والو نحبط يحبط ومنا زعما تصوتي فوالا قبونا لي نينجا هادوما. موربي دونجيلو واش راك خو كاش ماريو؟ ماريو احكيلي على ماريو. وي ماريو دايما كاين خو حاضر ماريو نمبر 1. مايكلانجيلو واش راك خو صافا واش تحكوا لي جان؟ ساتورن كاين ميم لي جو تاع ساتورن ما نشوف واش كاين في ساتورن. كليت ساتورن جيم اونلاين جاني ماريو حلل وناقش. كاين ماريو كارت ماريو 64 سوبر ماريو بروس سوبر ماريو بروس 3 سنا نديرو سوبر ماريو بروس 3. انت جوزت الباك في ابن الناس في 99 مالا قريت معايا فيك انايا في 98 تما قرينا كيف كيف سامر ابن الناس.
لا لا ماشي دخلت ليه، ماشي ما جوزتش فيه الباك، دخلت ليه انايا في 98. انا درت ماريو، باقي قاعد تحبوا ماريو وانا كنت نحب ماريو. انه سولو السلام. بعدين في الحكايه هذه تاع المانيطه، جيم باي ديسكونيكتد، جيم باي ديسكونيكتد. صح ما لازمش تكل عليها، بصح قرايه كيفاش. ما عندنا اختصاص هنا. شوف ما تكل غير على روحك خو. اذا سيرتو اذا حبيت دير حاجه ماشي في دومين اللي في الجزائر راهو باين كيما 3 دي ولا لازم تكل على روحك. دركا كاين حاجه اللي ما كانش عندنا في وقتنا، سيك تقدر تروح اليوتيوب وتتعلم ألف حاجه، تقدر تقري روحك من يوتيوب. ادخل الموضوع واش يخلق. ما كنتش تسمع جون، نحب الجون تاع الجو نقصر معاكم دايرك نديرو كيو ان اي كيسيون ريبونس، باسكو نزيد نقعد 5 دقائق هكذاك ونروح. سمير قرينا في ليسي واحد ولاد ابن الناس، لا صافي بليزير. والجامعه وين قريت؟ ما قريتش في الجامعه اخو، في الليسي قالوا لي تربح. بعدا رحت نشوف، قريت في ليسي وحده اخر، ما قد ما شغل كاع شفت واش كاين في الجامعه، حاجه ما تانتيريسيني. انا كنت حاب نقرا ديزاين، بعدا رحت كنت حندخل لي بوزار، بعدا ما عجبنيش الحال تما في لي بوزار. الوغ بديت نتعلم وحدي، بعدا قريت في لينسياغ وين ما تعلمتش بزاف فايس، مي او موا هذاك الوقت استعملته باش نتعلم من جهتي. ومن بعدا بديت نخدم، بعدا قريت في جامعه مالغيتو ما كانش عندي الباك، قدرت نقرا في جامعه، قدرت نقرا في جامعه في الجزائر، مي قدرت نقرا في جامعه في كندا. دونك قريت في يونيفرسيتي هنا في كندا، عندها بزاف. خاطش هنايا شغل تقدر تكون ما عندكش باك يقيموك على حسابك انت، ماشي على حساب الدبلوم ديالك. بون كاين اللي يقيموهم على الدبلوم، بصح عندهم بورسونتاج صغير يشوفوا اذا واحد زعما كان عنده ان باجاج، كان عنده نيفو مليح، يدوه و تقدر تقرا دو فاسون. كملت بارمي لي 20 ميور كاع في لونيفرسيتي، ماشي باش نسوق على روحي ولا كواك سو سوا، جوست باش نقول لكم باللي شغل ماشي لازم يحبسوكم. انا شغل قبل ما نبدا نخدم في الدومين اللي نخدم فيه، بون فيك انا نحكوا على هاد العفسه، بزاف الناس شغل قالوا لي ما تقدرش ديرها، ما تقدر دير والو، هذه ماشي تاع الجزائر، راك تحلم ميتو. شايف شغل الناس يسيو يحبسوك، ما تفهمش علاش. انت حاب دير حاجه تقول راني حاب ندير هاد الحاجه، يجي يقول لك نو ما تقدرش، وهي ما كاش كاع منها هذه تاع ما تقدرش. علاش ما تقدرش؟ شايف مي في لامريك دو نور يخمو ديفيرامون، يخمو شغل اذا شاف عندك بوتونسيال وعندك ان نيفو انتيليكتويال ولا حاب تخدم، يعطيك لا شونس تاعك. واذا كنت زعما عندك نيفو مليح دائما يعاونك. وي دونك بعد جيت هنا، بعد قلبتها لي فيلم لي زيفي سبيسيو. دونك هادو ما بارمي لي فيلم اللي خدمت عليهم: بليد رانر، دكتور سترانج، تارزون، كينغ ارثر، certains فيلم تاع مارفل، دي فيلم تارزان اللي كنا نحكوا هذا هو ليجند اوف تارزان. خدمت ثاني تاع موغلي الاخر. دونك ان توكا لا ليست راهي في اي ام دي بي. دونك نخدم في لي زيفي سبيسيو. مي باش نقول لو كان شغل تبعت كاع واش كانوا يحكوا لي الناس، ما نخدم في هذا الدومين، ما ندير عفايس نحبهم. خدمت دي بروجي مع ايدوس، مع يوبي سوفت، مع دوت كومباني اللي ما نقدرش نحكي عليهم، وكاع يعطيك بلا باك وخارج من بالكور ونورمال عادي. وشنو لازم تخدم كي تكون الجيريان تروح اير؟ لازم تخدم كاف، تحب ولا تكره لازم تبروفي دو بوا بلوس كو لي زوطر. موربي دونجيل راني في كندا. هاو ماني بلاتينيوم دو اي هاف؟ بلاي ستيشن. شوف انا ما عنديش بزاف لي بلاتينيوم، جو بونس عندي واحد برك غير تاع بلود بورن،
ولا زوج ما يهمونيش باسكو عندي بزاف لي جو ونلعب في كاع لي كونسول وشغل بلاتينيوم ما يهمنيش باسكو يدي لي الوقت وشغل ما عنديش الوقت. سامي واكاندا هذه اللي مكتوب في كاسكيطه واكاندا هذه تاع بلاك بانتر واكاندا فور ايفر يقولوا يا اخي المون تاع بلاك بانتر سي تما يقولوا فيه واكاندا لو موند هذاك اسمه واكاندا. أه What do I prefer portfolio or certificate? Portfolio bien sûr خو. أنا دخلنا يخدموا 3 ولا 4 عباد الاستوديو اللي نخدم فيه قاعد اللي جوزت لهم اونترفيو شغل ما يهمنيش قاعد الدبلوم اللي عنده واش يهمني سي واش عنده في الراس واش راه حاب يدير وكيفاش جاي هو. واحد ماشي محتم عليه يكمل حياته في الجزائر عندي حياة وحدة وحاب نعيشها ونزيد واش شوف ما كاش بلاصة بارفات يا با دوندغوا بارفي كل واحد واش البلاصة اللي تخرج عليه ما نقولكش انايا هاد البلاد خير من هاد البلاد كل واحد البلاصة اللي تخرج عليه وشنو أرض ربي كبيرة إذا حبيت تروح بلاصة أخرى واحد ما يحبسك تحب تروح تعيش وين تحب تروح الناس عندي صاحبي قرا معايا في نيسا في لاكوري الأخرى في ماريكان كل واحد وين راه واحدة في فرنسا واحدة في الجزائر واحد بامبورت المهم المهم تو ليبر خو دير واش تحب واحد ما يحبسك في الجيم ديف حاجة شابة مي سا برون بوكو دو طون. السلام عليكم جو سوي دوبوي لا فرانس ميرسي يا بوزا خو يعطيك الصحة. خلينا نشوفوا جرين دايزر هذا شراهو لي خويا امين ما شراهو لي ما لا كوالا لومبور باش تشوفوا بركاش نهار ندير لايف هذا نديرو باسكو راهم ديمونتي عباد راهم ديمونتي كاع ولازم نمونطيه بشويه هاوليك المرسوات تاعو شايف ماشي ليغو الخدمه غير خدمه كبيره مازال كاين هنا مرسوات مي قلت كي جا الكونفينمون قلت الكونفينمون مونطيه ما كفانيش الوقت وما حبستش هو هاد لاشان هادية تاع سامي 64 ولا 64 ولا 64 شغل مانيش قادر نمد لها بزاف الوقت ما لقيتوني نمد لها الوقت لي فيديو كاين لي فيديو اللي نديرهم في الليل نديرهم شغل مور 12 تاع الليل جوست باسكو هذاك مع الخدمه والحياه والدار وكذا. عطيتك دفعه امل خو ماشي ما تستنانيش انا نعطيك دفعه امل خو واحد ما يحبسك دير واش تحب. راني نقول لك تقدر تروح من بيلكور بلا ما تجيب الباك وهنايا تجي تقرا في الجامعه ودير باشلر هنا في الجامعه ويكرموك وتزيد تروح تقرا في تزيد دير ماسترز وتزيد تروح تخدم في استوديو وتخدم على لي مارفل. هذا اكزومبل انا نحكي على ليكزومبل ديالي مون فيكو ا موا مون اكسبيريونس بيرسونيل بور بور لي زوتر كل واحد ليكسبيريونس تاعو مي هذا الدومين تاعنا ما يقدر يكون نيمبورت كال دومين يقدر يكون كاين ناس نجحوا في بزاف لي دومين. ندير لايف نمونطيه معاكم هذا جرين دايزر لا نديرها سمعت شو نديرها في صبرك برك. خرجة صعيبة ما كاش حوايج تاع ستريت فايتر خلاف تشري تيشيرت تاعك كيما هذا اخو نورمال مازالني راح نخدم هكذا ناس سيريو جايبين باقا معايا كرافاتات وانا زاد ريونيون بتيشيرت ستريت فايتر وتقاشر ماريو عادي مي لي جون فون تبروندر سيريو كومام ماشي بروبليم. ناتشو نحو سيهام واش راكي صافا انا تاني شي تخي فير دي توا غروند سور ميرسي بوكو سيهام. على واش راني نحكي روكلي راني نحكي على كلش بقى لي واحد 5 مينوت
نحكي على الجيمنج، نحكي على روحي، نحكي معاكم. انت واش راك تحكي؟ لي بريكوموند تاع بلاي ستيشن مازال ما فتحوهمش. رحت سقسيت مازال راهم يستناو باسكو ما كاش بري. شغل سي كومبليكي كي يفتحوا بريكوموند تاع بلاي ستيشن 5 ولا اكس بوكس وما كاش البري. كاين الحوانت واش يديروا سكيل زابيل بلايس هولدر، يحكموا البلاصه. يقول لك بون نقولوا بلي حتخرج ب 500 دولار، تحط انت 100 دولار، نريزيرفيو لك وحده. بصح كي يكون عندنا البري اوفيسيال تخلص البري اوفيسيال. بصح شنو نريزيرفيو لك؟ كاين لي ماغازان اللي يديروا هكذا، بصح لا بليبار نو مازال ما بداوش. انا ما نكذبش عليك نبري كومونديها، بصح هذيك تاع نروح نضارب عليها ولا ندير عليها لاشان وبليصه، هذه ما نديرهاش كاع. هذيك نشفى كي خرجت لا سويتش انا كومونديتها، رحت على 12 تاع الليل، قال لك نفتحوا على 12 تاع الليل لونسمون. نلحق نلقى لاشان من المترو حتى واحد 300 متر لاشان وغاشي كذا. قاعد نشوف قلت ما شحال ندير لاشان. درت لاشان على الخبز كي كنت صغير بزاف. رحت للدار عاود وليت غد من داك 10 تاع الصباح لقيت الحانوت فارغ. قلت له كومونديت لا سويتش، راح جبدها لي من اللور هاك. ميرسي بونسوار. فانتيزي ستار اون لاين 2 ما سيتوش نو، مي لعبت فانتيزي ستار اون لاين بكري في دريم كاست. نتوما واش راكم تلعبوا لي جون؟ نقدر ندير جو بلا كومونتير. فاصون نروح اذا كيبقاو كيلكو كيسيون. انا خلاص اللايف راهو ضرب ساعه، قريب ساعه 56 مينوت. ان توكا حبيت نقول لكم يعطيكم الصحه على المتابعه ولا البارطاج اللي كنت ديرو، سواء في ريترو جيمنج الجيريا ولا في لاباج ديالي. ونديروا دي لايف سور لي تيم، سورتو الجيمنج كويز. على بالي بلي عنده بوتونسيال، بصح لازم له بزاف بريباراسيون والوقت ما كاش. انا اللي نخدم بزاف ايدير تاع نيت. فال جايز لعبته هذيك النهار، عجبني بزاف. سيت اوف ريج 4 عجبته لعبني ثاني بزاف. لعبني عجبني بزاف، عجبته لعبني، خلطها خلاص عييت. هذه تعرفوها هذه؟ وي جو بلي تعرفوها. اللي ما تعرفش هذيك يعرف سيرمو هذه. سلام. اوكي لي جان، ما نعاود ندير لايف ظهر. قولوا لي واش نلعبوا عفسه نقصروا هكذا شويه. بور لو مومون انا بلاي ستيشن 1. في بلاي ستيشن 1. انا لازم نروح ونعاود نكمل ندير بيبلي. عندي بزاف لي فيديو قلت نديرهم. حبيت ندير فيديو على راي تريسينغ باش نكسبليكي شنو هو راي تريسينغ، مازال ما كانش الوقت نديرو. فيديو على لي زورديناتور الين وير تاع جيمنج ثاني قلت نديرو. كاين بزاف لي فيديو ملاحقين في لاشين يوتيوب. دونك لي مامش ابوني في يوتيوب يتابوناو. خلاص حبسوا لي جان على بلاي ستيشن. ما خلاص اون كلاش بلو لي جون هادوك، باسكو شغل لي جون هادوك لي في لا فيديو ناس ملاح، صح ناس ملاح. وكيما قلت لكم قبل ما درتش لا فيديو قاعد باش نكلاشيهم هما. سي با مون انتيغي. انا شغل الفيديو برك باش نصحح وضع وامر والحقيقه هذا ما كان. دونك سي با لا بين تكلاشيوهم تو. وراني اونكور. ما هو بصح خلاص هضرنا. انا ما نعاودش نولي على السوجي هذاك، سي بون راهو السوجي هذاك هو مورايا. جيسبر باك بلي الناس يديروا محتوى وان كونتوني الجيريان يكون دو كاليتي، محتوى جزائري اصلي ودو كاليتي. انا نقول لكم السلام عليكم، تصبحوا بخير. جود نايت، بون وي، بنونوس نوتشيس، او ياسومي ناساي، كاع اللغات، والحلقه القادمه.
Italiana, autentica. بونوي عليكم. Ice water turn Atlantic, night calling in a phantom. Told them, hold it, don't you panic. Took an island, left the mansion. Drop the roof, more expansion. Drive a coupe.